à tous les étudiants de troisième année. Aujourd'hui, on va lire des vocabulaires au page 139. هنقرأ بعض المفردات اللي موجودة عندنا بصفحة 139 اللي هي تشوفون بها صورة هذا البهلوان. حنقرأ المفردات ونترجمها، وراح أنطيكم بعض الشغلات اللي مهمة جدا بامتحان البكالوريا تخص هذه المفردات وبعض حروف الجر الموجودة أيضا بهذه الصفحة. Le corps, la santé, la maladie. الجسد، la santé الصحة، la maladie المرض. نقدر نقول la santé عكسها la maladie، وحدة عكس الثانية، الصحة والمرض. نجي هنا على البهلوان، أجزاء الجسم. la jambe الساق، لاحظوا أنه la jambe مؤنثة. هسه نشوف ليش دا أركز لكم على الكلمات المؤنثة والمذكرة. le ventre البطن، le bras الذراع، le doigt الأصبع، la main الكف، la tête الرأس، la main مؤنثة ولا tête أيضا مؤنثة، le pied القدم. إذا تشوفون هنا بكل هاي الكلمات عندنا 3 كلمات فقط مؤنثة، هي la jambe، la main، la tête. هسه نشوف ليش أريدك تركز عليها، لأنه عندنا حرف الجر الخاص بهذه الكلمات مهم ويجي بالبكالوريا جاي بسنين سابقة. خلونا نترجم هنا. être en bonne santé يكون بصحة جيدة، شوف لي en bonne santé. être malade يكون مريض، واحدة عكس الثانية، لأن هذه être en bonne santé عكس être malade يكون مريض. avoir mal يتألم، هاي اللي بها حروف جر اللي دا أقول لك هنا لازم تركز، وهسه أوضحها لكم مسوية لها فد ملخص. الأفواغ مال يجينا وراها يا أما أو للمذكر أو ألا للمؤنث أو أو فيك إكس للجمع. لما يكون عندنا كلمة مؤنث 3 كلمات عندنا اللي هي لا مان لا تيت لا جامب، هذه كلها نختار لها ألا. بينما إذا كانت أي جزء ثاني راح نستخدم له أو مثل هذه. وإذا كانت جمع مثلا دونت أسنان أو أوزيو عيون، هسه نشوفها هذه نستخدم لها حرف الجر أو avec X. Vous allez bien؟ هل أنت بصحة جيدة؟ Comment allez-vous؟ كيف حالك؟ C'est grave؟ هل هذا خطير؟ Je vais mieux، أنا أتحسن. bien جيد، très bien ممتاز. un accident حادث. se casser يكسر، une jambe ساق أو un bras ذراع. se blesser يجرح، se faire mal يتألم. un médecin طبيب، le docteur le guyen. إذا تشوفون بالديالوج بالدكتور اللي كان دا يحكي ويا مسيو دوبوي واللي طلب منه أنه lui demande de faire une heure de sport tous les jours et lui donne des médicaments pour dormir، اللي ينطى أدوية حتى ينام، واللي طلب منه أنه يلعب ساعة من الرياضة كل يوم، هو اسمه دكتور لوغويان. شوفوها بالصورة مالت المحاورة. un dentiste طبيب أسنان. une ordonnance يعني وصفة. un médicament علاج، مثال على العلاج une aspirine. un hôpital مستشفى. une ambulance سيارة إسعاف. un أو une infirmière أو infirmière ممرض، أو إذا كانت أكو أكسون على الأو الأخيرة قبل الآغ وبعد الآغ أكو أو ثانية، فهذه حتكون ممرضة مؤنث. soigner un malade يعتني بمريض. guérir يشفى، هذا الفعل من أفعال المجموعة الثانية، فعل مهم جدا. تذكرون المجموعة الثانية نحذف الآغ ونضيف أس مع جو، أس مع تو، ت مع إيل ال، وبعدين أس وإضافات المجموعة الأولى مع نو وفو وإل وألفك أس. إلي جيغي هو شوفية. هذه المفردات الموجودة عندنا هنا واللي أريدكم تنتبهوا لها. خلونا ننتقل لبعض الملاحظات المهمة اللي أريدكم أنه تكتبوها بدفاتركم. شوفوا الآن هاي المفردات أعزائي الطلاب. هذه الصفحة كلها أريدك تكتبها، بيها حروف جر وبيها اختيارات لبعض الأفعال، شلون الطريقة الصحيحة اللي نختار بيها مهمة جدا. عندنا أول إكسبرسيون مثل التعبيرات هي عندنا مثلا سوجي زائد avoir besoin de، يجينا فاعل والتعبير هو avoir besoin de يعني يحتاج إلى. أريدك تنتبه، ممكن يجينا avoir كاختيار أو ممكن يجينا do كاختيار، فإحنا ويا كلمة besoin يحتاج لازم أعرف قبلها avoir ووراها do، وبعد الدو يجينا نوم. شوف هنا المثال. il avoir le être besoin de ce livre، هو يحتاج إلى هذا الكتاب. تشوف البيزوان وجدنا وراها دو، قبلها لازم يكون avoir، فاختار الأفواغ. من تختار فعل لازم تصرفه يصير il a. المثال اللي بعده
tu as besoin لو دو vacances. ما طول عندي كلمة besoin أحتاج أنه أختار حرف الجر دو، فأختار الدو هنا. ليش؟ على مود besoin يحتاج إلى. هذا عندنا أول تعبير أريدك تنتبه إلى، يحتاج إلى شنو الفعل avoir، وشنو حرف الجر اللي بعد besoin دو. نجي هنا لهذا التعبير الثاني سوجي، يجينا فاعل زائد avoir مال، معناته يتألم. الكلمات الثلاثة المؤنثة اللي قريناها شنو هي؟ ألا ويا تت جنب من تشوف وحدة من ذول الكلمات تختار ألا. طيب وإذا كانت جمع مثلا don't يعني أسنان، عيون، فمن أشوفها هختار حرف الجر الجمع او avec x. طيب وأي كلمة ثانية من أجزاء الجسم اللي أخذناها بالبهلوان فراح نختار او للمذكر. شوف مجموعة الأمثلة هذولا. il a هنا avoir، لا تنسى أنه هي كلمة مال نختار الفيرب avoir ونصرفه. il a مال او لو على تت، بما أنه تت رأس، شوفها شنو حرف الجر مالتها؟ هو على. طيب هنا على نختار. tu as mal au لو على ventre. دا تشوف ventre مو من ضمن الكلمات هنا الثلاثة المؤنثة اللي عندنا، إذا هي مذكر ومو جمع، فاختار لها او للمذكر. طيب j'ai mal au للمذكر أو au avec x للجمع، aux yeux، هذه عيون جمع، دا تشوف هنا aux yeux، فإذا نختار لها au avec x، وجاية بالسنين السابقة. نجي للإكسبرسيون اللي بعده اللي هو سوجي فاعل، être الفعل مصرف être en bonne santé. حرف الجر on أريدك تنتبه له، لما نقول يكون بصحة جيدة أقول je suis en bonne santé، أنا بصحة جيدة. شوف هنا il est au لو on لو à la bonne santé، تقول ما طول bonne santé إذا أختار on. ننتقل للإكسبرسيون اللي بعده اللي هو pour أو بارسكو. يجيب لي pour وبارسكو بين قوسين، لازم أعرف إيش أختار. إذا عندي بعد القوسين هذه أو بعد الفراغ فعل بالمصدر سواء أكو تكملة للجملة أو ماكو، المهم أنه الفعل اللي بعد الفراغ بالمصدر فأنت راح تختار pour. أما إذا جملة كاملة متكونة من فاعل وفعل وتكملة فإذا راح نختار بارسكو. طبعا البور تنطينا هدف والبارسكو تنطينا سبب حتى نعرف شنو الفرق بيناتهم، فبس من أريد أحل لازم أعرف أنه الهدف يجي وراء فعل بالمصدر، البارسكو اللي تنطينا سبب. هاي تعرفوها كلكم، الأسئلة مال المحاورة عندنا دائما من يسألنا بوكوا نجاوب بارسكو، لأن الجملة كاملة تكون بعدها. وشوف الأمثلة. il étude pour le parce que réussir à l'examen. ده تشوف الغيوسيغ مصدر، إذا رأسا تقول راح أختار pour هنا، تمام. بينما الجملة اللي بعدها il ne vient pas هو لم يأتي parce que le pour la voiture est en panne، السيارة عطلانة. تشوف جملة كاملة، la voiture فاعل est فعل en panne تكملة الجملة، إذا جملة مو فعل بالمصدر فأختار بارسكو. هاي المفردات جدا مهمة بهذا اللسون الأول. أطلب منكم أنه تكتبون هاي الصفحة بكاملها بدفتركم، ونلتقي إن شاء الله بالدروس القادمة. Merci et au revoir.